السلام عليكم، انا خالد درغام طالب في كلية طب اسنان، وجاي النهاردة اقول لكم احسن المدرسين الاونلاين. يا ما وقعنا في الطريق ونقوم، لا حزن كان بيدوم ولا جرح بيطول. فيديو النهاردة في ناس منكم طلبته عشان اقول لكم على احسن مدرسين اونلاين، بما اني كنت واخد السنة كلها اونلاين. انا جربت مدرسين كتير في اغلب المواد، في مواد جربت فيها يوتيوب، في مواد جربت فيها منصات، في مواد كذا مدرس خدت معاه منصة واتفرجت برضو على اليوتيوب، فانا عندي برضو معلومات كتير عن اغلب المدرسين وعارف نظامهم بيمشي ازاي، فاقدر افيدكم في الموضوع ده. من غير كلام كتير يلا بينا نبدأ. معانا اول مادة وهي العربي. انا في تانية ثانوي كنت خدت في الترم التاني مع استاذ رضا الفاروق، ولكن لما دخلت تالتة حبيت اغير عشان ما حبيتش اخد وقت كبير قوي للعربي، عشان اقدر اسيب وقت لباقي المواد، عشان احنا عارفين طبعا ان حصص مستر رضا الفاروق بتكون كبيرة شوية. فاخدت مع مستر محمد صلاح. مستر محمد صلاح كان شرحه جميل جدا وسهل جدا، في واجبات كتير بتتعمل، هيدربكم على الحل الكتير، امتحانات شاملة كتير، هيخليكم فعلا مهتمين بالمادة، هيخليكم برضو مواكبين معاه. هتلاقوا الحصص مش بالعدد الكبير قوي في الساعات، ولكن برضو عددها مش صغير، هتلاقوها كويسة بتناسب حجم العربي. يعني هو بيديك على قد 80 درجة بتاعت العربي، طبعا العربي أكبر مادة عليها درجات، ولكن برضو لازم نسيب وقت لباقي المواد، ما ينفعش يبقى الوقت كله للعربي. ولكن المفاجأة برضو اللي كانت حصلت السنة دي ان مستر رضا الفاروق كان قلل عدد الساعات بتاعت الحصص بتاعته عن باقي السنين، فهتلاقوا غالبا ان هو برضو عدد الساعات بتاعته ما بقتش طويلة قوي. فلو عايزين تاخدوا مع مستر رضا الفاروق برضو ارشحه لكم مستر طبعا محمد صلاح. وكنت جربت برضو على اليوتيوب مستر وليد محسن، ومستر وليد محسن كان حلو جدا جدا جدا، شرحه جميل قوي بالذات في النحو، ولكن هو بس بيزود حاجات اضافيه في النحو عن اللي في المنهج، فهو بيساعدكم لو عايزين تعلوا الليفل بتاع النحو جامد جدا، فهتلاقوه عالي قوي في النحو. وكمان هو صاحب كتاب بيان، فهتلاقوا برضو الكتاب بتاعه بتاع بيان فيه اسئله نحو قويه جدا، فتقدروا تستفيدوا منه. كده خلصنا العربي، يلا بينا نخش على الانجليزي. الانجليزي انا جربت فيه 3 مدرسين منصات، مستر احمد طارق عبقري لغه، ومستر عبد الحميد حامد، ومستر محمد صلاح. اكتر 2 ارشحه لكم، اكتر 2 حسيتهم يناسبوا دماغي، هما مستر عبد الحميد حامد ومستر محمد صلاح. طبعا الاتنين كويسين جدا، وحتى عبقري لغة جميل جدا برضو، ولكن على حسب دماغ كل واحد، لازم تشوف فيديو لكل مدرس فيهم وتختار انت عايز تاخد مع مين. انا في الاخر خالص استقريت مع مستر محمد صلاح، ولكن كنت بحل مع مستر عبد الحميد حامد على اليوتيوب، بينزل اسئله كتير جدا، فهتقدروا تحلوا معاه وهيفيدكم في الحل جدا جدا. مستر محمد صلاح كان بيخلي الشرح يلزق على طول في الدماغ، فدي كانت حاجه مفيده جدا بالنسبه لي، خلى الشرح يوصل بسرعه وبنراجع كتير جدا، فبيخلي المنهج ما يتنسيش من دماغكم. برضو تقدروا تشوفوا مستر احمد طارق عبقري لغه وتشوفوا هل انتوا هتقدروا تفهموا منه ولا لا. شوفوا الثلاثه وقرروا انتوا. انا زي ما قلت لكم كملت في الاخر مع مستر محمد صلاح، وكنت بحل على اليوتيوب مع مستر عبد الحميد حامد. بعد كده نخش على الاحياء. الاحياء انا ما جربتش فيها منصات غير مدرس واحد وفضلت معاه، طبعا دكتور احمد الجوهري، ده اللي انا اشتركت معاه من اول حصه لحد اخر حصه في السنه، اللي هي حصص المراجعات النهائيه وليالي الامتحان. كان كافي جدا جدا، وكنت بزود حل زي ما قلت لكم في فيديو كتب الخارجيه، لو ما رحتوش شفتوه روحوا شوفوه، هتلاقوني حاطه لكم في الاي. كان كافي جدا جدا، وكنت بحل معاه كتب خارجيه كتير جدا، فكان بيفرق معانا جدا. وهو اصلا كان بيحل معانا كتاب الجوهري، وكان بيحل معانا كتاب الامتحان وكتاب التفوق، فهو كان اصلا كافي كحل لوحده، وانا كنت بزود كمان كتب خارجيه زياده، فكان كافي جدا جدا. في برضو عندكم دكتور محمد ايمن. دكتور محمد ايمن كان حلو جدا برضو، ولكن يعني حاولوا تاخدوا واحد منهم، محدش ياخد الاثنين لان ممكن يحصل تشتت. الشرح دايما في الشرح خلوا مدرس واحد، لكن في الحل ممكن تزودوا اكتر من مدرس عادي جدا، لكن اهم حاجه الشرح يبقى مدرس واحد. حتى لو هتزودوا في الحل فانتوا لازم تخلصوا اول حاجه الحاجه اللي المدرس طلبها منكم، تخلصوها كلها، بعد كده لو في وقت فانتوا حلوا معاه مدرس تاني. فعندكم دكتور احمد الجوهري ودكتور محمد ايمن. دكتور هوبا برضو كنت بسمع ناس بتقول ان هو حلو جدا، انا ما جربتوش،
ولكن انا جربت دكتور احمد الجوهري، طبعا كنت مشترك معاه منصه، واتفرجت على حاجات شويه برضو الدكتور محمد ايمن، ولكن دكتور روبا ما اتفرجتش على حاجات كتير، ولكن في ناس كتير كانت بتشكر فيه، فدول اللي انا ارشحه لكم في الاحياء. بعد كده الكيمياء برضو كنت مع مدرس واحد من اول السنه لاخر السنه، وهو مستر عبد الجواد. مستر عبد الجواد جميل جدا جدا جدا، كميه حل مش طبيعيه، فعلا من اكتر المدرسين اللي هتلاقوه بيدوكوا واجبات وبيدوكوا حل كتير جدا. كان عامل لنا الكتاب بتاع المراجعه النهائيه حوالي 6000 او 7000 سؤال، فكمية حل مش طبيعية من أول السنة لآخر السنة، أفكار كتير جدا جدا جدا. الحصة بتاعته ما بتبقاش كبيرة خالص، بتبقى حوالي ساعتين ولا حاجة، فبتبقى جميلة أوي أوي، وفي نفس الوقت بيشرح بسهولة وهيوصل لكم المعلومة بسهولة. فأرشح لكم مستر عبد الجواد بقوة جدا جدا. وفي برضو جربت مستر عمرو الصيفي، كان حلو جدا برضو، كان منزل العضوية بطريقة جميلة قوي وبتسهل الدنيا. اتفرجت على الفيديو اكتر من مرة وحفظت العضوية برضو معاه. وطبعا مستر خالد صقر غني عن التعريف، مستر خالد صقر برضو حلو جدا. كنت اتفرجت على الحل في المراجعة النهائية، حليت معاه على اليوتيوب، كان حلو جدا برضو في الحل، وشرحه برضو حلو جدا. بس زي ما قلت لكم الشرح حاولوا تخلوا مدرس واحد بس هو اللي في الشرح. في عندكم طبعا دكتور جون. دكتور جون ده انا ما جربتوش بصراحه، انا جربت نص فيديو في المراجعه النهائيه قبل ما انزل الامتحان، ليله الامتحان على طول قبل ما انزل الامتحان اتفرجت على نص فيديو. كان عامل فيديو اسئله مستويات عليا كده، فاتفرجت على نص الفيديو ونزلت الامتحان. هو كان حلو بصراحه، اسئلته كانت قويه جدا في الفيديو ده. معرفش مستواه في السنه عامل ازاي، مجربتوش، ولكن زي ما قلت لكم ارشح لكم مستر عبد الجواد قوي جدا جدا جدا، ومستر خالد صقر ومستر عمرو الصيفي. نخش على المادة اللي بعدها وهي الفيزياء. الفيزياء جربت فيها 2 مدرسين، مستر عبد المعبود ومستر محمود مجدي. الاتنين كانوا حلوين جدا، والاتنين اقوياء جدا، الاتنين بيعملوا كمية اسئلة كتير جدا. ممكن يكون مستر محمد عبد المعبود بيزود عدد الاسئلة اكتر شوية، وممكن يبقى مستواه اعلى شوية برضو، ولكن مستر محمود مجدي برضو بيمهد لك من الصفر، يعني هو بيبدأ لك من الصفر ويبدأ يعلى بالاسئلة واحدة واحدة لحد ما يوصل لاسئلة مستويات عليا. مستر محمود مجدي كان عامل كتاب ليه بنحل منه، وبعد كده بيخلينا نحل من تجميعة كتب خارجية فيها أهم أسئلة المستويات العليا اللي مش موجودة في الكتاب بتاعه. فهو كان عامل لنا حصة برضو لتجميعة كتب بعد ما نخلص حل الكتاب بتاعه. أنا في أول السنة بدأت مع مستر محمد عبد المعبود، أخدت معاه حوالي 6 حصص، وبعد كده حولت ورحت لمستر محمود مجدي. طيب ليه أنا حاولت عشان عدد الساعات بتاعت حصة مستر محمد عبد المعبود كانت كبيرة جدا جدا، كان شرح وحل في نفس الوقت. الحصة كانت ممكن توصل ل10 أو 11 ساعة وساعات 12 ساعة كمان، فكان بيبقى عدد كبير جدا. كنت باخد اليوم من أوله من الفجر لحد الساعة 11 أو 12 بالليل في الحصة بتاعته، بسمع الشرح وبحل. وطبعا الفيزياء لو ما فهمتش حاجة لازم تقعد تعيدها لحد ما تفهمها، فكان بياخد وقت كبير جدا جدا معايا. فحولت لمستر محمود مجدي، وحاولت اعوض ده بان انا احل الكتب الخارجيه اللي مستواها عالي. زي ما قلت لكم في فيديو الكتب الخارجيه، قعدت احل بقى في الوافي، وحليت في الوسام، حليت في كتب كتير جدا جدا. فالاتنين مستواهم حلو جدا. زي ما قلت لكم مستر محمود مجدي بيبدا من الصفر وبيبدا يعلى تدريجي، مستر عبد المعبود ممكن يكون بيبدا من مستوى اعلى شويه. فاتمنى قبل ما تقرروا في الفيزياء بالذات لازم تشوفوا فيديو المستر عبد المعبود وفيديو المستر محمود مجدي. لو فهمتوا من مستر عبد المعبود فهو اختيار قوي جدا لو فهمتوا منه، لو ما فهمتوش منه فروحوا لمستر محمود مجدي، فعلا برضو حلو جدا جدا جدا. فدي بتبقى على حسب الاستيعاب وعلى حسب دماغ كل واحد. كده احنا خلصنا المواد اللي عليكم دفعة 2025، ولكن هقول لكم الجيولوجيا وهقول لكم على الفرنساوي عشان لو في حد مأجل السنة أو مقسم السنة. في الجيولوجيا طبعا بلا منازع جيو ماجد إمام. جيو ماجد إمام قوي جدا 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 في الجيولوجيا، بيحل كتير قوي، بيسهل لكم المعلومة ويوصلها لكم بسهولة قوي. فجيو ماجد إمام من أقوى الاختيارات الموجودة في الجيولوجيا. عندكم بعدها مستر سامح نشأت برضو حلو جدا في الجيولوجيا، ولكن انا ما جربتوش، بس اعرف ناس صحابي كانوا معاه وكانوا بيشكروا فيه وبيقولوا برضو ان اسئلته مستواها عالي. فعندكم الاختيارين دول تقدروا تختاروا ما بينهم، الاتنين حلوين جدا. في الفرنساوي انا جربت حوالي 3 أو 4 مدرسين في الفرنساوي لحد ما استقريت على ميسيو حسين الجبلاوي. ميسيو حسين الجبلاوي جامد جدا جدا جدا، فيديوهاته سهلة، هيسهل لكم الموضوع، هتلاقوا الحصة لذيذة مش معقدة. كنت جربت فرنشاوي اللي هو ميسيو وليد مصطفى، وجربت ميسيو محمد هريدي اللي هو دحيح فرنساوي،
وجربت ميسيو احمد فتحي اللي موجود على منصة بص الطهارق، واخيرا جربت ميسيو حسين الجبلاوي. ميسيو حسين الجبلاوي اللي خدت معاه من قرب المراجعة لحد اخر السنة، ولكن كان قوي جدا جدا جدا، بيحل كتير قوي وبيشرح بسهولة وبساطة، فاعتمدوا على ميسيو حسين الجبلاوي. بعدها برضو عندنا زي ما قلت لكم ميسيو محمد هريدي كان حلو جدا برضو، وفرنشاوي وميسيو احمد فتحي. فزي ما انتم شايفين دول احسن مدرسين الاونلاين اللي انا جربتهم عن تجربتي الشخصيه. اكيد في مدرسين تانيين برضو حلوين جدا واقوياء، ولكن دول اللي انا جربتهم. كنت باخد السنه كلها اونلاين، فشفت مدرسين كتير. ارشح لكم دول واقول لكم فيديوهات جايه كل واحد مميزاته وعيوبه من اللي انا كنت باخد معاهم. يعني اقول لكم برضو الجوهري مثلا كان ايه المشكله عنده، ايه الكويس عنده، عشان تتجنبوا برضو المشاكل وما تقعوش فيها. فانا هساعدكم الفتره الجايه. لو عندكم اي سؤال اكتبوه في الكومنتات، هرد على كل الكومنتات. فده كان فيديو النهارده، ما تنسوش اللايك والشير واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام. يا ما وقعنا في الطريق ونقوم، لا حزن كان بيدوم ولا جرح بيطول.